لآخر مرة عم تفوت بالمفرق صوب المدرسة اللي حبيتها وحبتك. عم تتخرج بكير، بكير كتير. بدل بدلة التخرج لابس حزن وألم أهلك وأصحابك، وعراسك بدل برنية الخريجين حطيت ركام وطن مكسور ومهزوم. عم تتخرج بكير، بكير كتير. أنا بس بهيدا النهار أكيد ماني قادرة كتير أحكي، بس أنا بدي أشكر هالمدرسة يلي عطيت ابني يمكن أكثر ما أنا قدرت أعطيته. على القليل عطيته الإيمان، عطيته المحبة، عطيته القلب الطيب، عطيته كان أهنى ولد ممكن تتعرف عليه. أنا بشكركم كثير على كل شيء. أوقات كنت أفكر إذا أنا عملت قرار صح إني حطيتهم هون، لأنه أنا بالأشرفية وكثير بعيدة. يمكن كان أكثر قرار صح بحياتي والقرار الغلط إني ضليت عايشة تحت. أنا بشكركم على كل شيء، وما تنسوا لي إلياس أبداً.